للشعب الليبي. هذه ماشيه بالكدا في ليبيا وان شاء الله تكون مبروك عليهم. ها بدا انت تحكي على المصالحه وعلى الاخوه. على المصالحه. هي هو الشاعر والمنتج سورتو اللي نحب نحييه مره اخرى على خاطر قاعد يخدم في خدمه بالحق حلوه برشا في وقت اللي بلاد عايشه في حرب ومعناتها وازمات سياسيه كبيره. هو الانفستي معناتها من فلوسه ومن ماله باش يخرج الناس من ماكل الكابوس هذاك. فهمت؟ دونك حاجه حلوه برشا عجبتني ياسر. انت عندك علاقه كبيره مع ليبيا. انا عندي الحقيقه يحبوني ياسر في ليبيا. لها سنين معناتها العلاقه. طبعا انا من عمري بعد الثوره كيفاش اول اغنيه عملتها في ليبيا. كيفاش بدلت الحكايه بعد الثوره ولا مازالت هي؟ لا شوف انا بو دامبورت معناتها انا الناس تحبني، شعب يحبني معناتها. والحمد لله ما كانش عندي معناتها ما كانش عندي مش انتماءات. انا معناتها الحق نقولوا ما عنديش مشكل. مش بتسمي نقولوا على جهه. لا ماكش محسوب بالنسبه لي انا ديما نقول في اي بلاد في العالم كي باش تغني للشعب. صحيح انه في الشعب كان يستدعك عاد انت. كنت نتقابل معاه، كنت استقبلني وسمني قبل. لكن ديما تقعد معناتها هو يحب الفنانين. كان برشا يستدعى الفنانين سورتو القدم. عولية، سلاف، شبيلة راشد كان يحبها ياسر على خاطر كانت بنت صالحة. هو من عشاق صالحة معناها عشاق الفن نتاع صالحة. دونك هذا كله الحق ما شفت الا الخير بصراحه. وانا هذاك علاش يمكن قبلت باش نغني الاغنيه هذه رغم اني انا تونسيه لكن باش نغني ليبيا والشعب الليبي على خاطر فيها خير. يعني هي كلها تحكي على التصالح والمحبه والاخوه. خرجت توا سور يوتيوب اسمها سحابه سيف وسيت اون إليستراسيون وفيها شويه تصوري انا وانا نسجل معناتها الميكينغ في التسجيل في الاستوديو. ان شاء الله اللي تمر به البلدان العربيه كل سحابه سيف ان شاء الله ان شاء الله ويعم الاخوه والمصالحه. بعدين معك عجبتك الترانزيت؟ ابار الاغنيه الجديده اللي باش نقدموها اون اكسكلوزيفيتي لين نموت كيف غنايه ليبيا. وحلوه برشا الكلام نتاعها فيها جو دو مو لين نموت اللي بيننا ما يموت. حلوه برشا معناتها عجبتني الجو نتاعها. وكيف نفس الانتاج معناتها انتاج خونا طارق الخباشه والحان وتوضيب للكلمات الشاعر الليبي الكبير بالقاسم محمد. دونك تو نسمعها بعد شوي. اكسكلوزيفيتي في البعد.